الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فاتقوا الله وأطيعوا واعلموا أن أعظم شيء للمسلم هو الثبات على الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، الدين هو رأس المال، فلا عبرة بحياة العبد إن فقد دينه، ولأن الفتن في هذا الزمن أشد، والقبض على الدين كالقبض على الجمر. قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. يا إخوتا، إن من أهم أسباب الثبات على الدين أولا هو الدعاء، فإن الأمر بيد الله. قال تعالى: ألا له الخلق والأمر والقلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن. ولذا كان رسولنا صلى الله عليه وسلم يكثر من هذا الدعاء: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ومن أسباب الثبات ثانيا القرآن الكريم. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. فعلى العبد أن يلتمس الهداية من آيات القرآن، وأن يسعى لتدبره والعمل به والتأثر به. ومنها ثالثا قراءة سير النبيين وقصص المرسلين. قال تعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. فهم صفوة خلق الله، فترى في قصصهم وسيرهم من الصبر والثبات أمام الفتن العظيمة الشيء الكثير. ومنها رابعا محاسبة النفس وتذكيرها بالبعث والوقوف بين يدي الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ومنها خامسا أن يتخذ الشيطان عدوا، وهو يأتيك من كل طريق ومن كل هدب وصوب. قال الله تعالى: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. ولكن الله اصطفى عبادا له لن يقدر الشيطان على إضلالهم. قال تعالى: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. ومنها السادس اختيار الصحبة الصالحين ولزومهم. قال تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلوات ربنا وسلامة على نبيه وسلامه على نبيه على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، ومن أسباب ثبات الدين سابعا مجاهدة النفس على فرائض الإسلام. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ومن أعظم هذه الفرائض الصلاة،
فإن الصلاة معونة ومزدر. قال الله تعالى واستعينوا بالصبر والصلاة. وقال تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. عباد الله، إن الفتن في هذا الزمن أشد، والقبض على الدين كالقبض على الجمر. وَلَقَدْ حَذَّرَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم من الدجال. ثم قال فمن أدركه منكم فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف إنه خارج خلت بين الشام والعراق فعاث يمينا وعاث شمالا. يا عباد الله فاثبتوا. هذا وصلوا وسلموا على محمد رسول الله. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. تعادلوا عباد الله، فإن الله أمر بقوله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.